هزيم الرعد بعد قليل على أكشن. كوكب التحدي والمخاطر نعمل فيه بضمير ساهر نقاتل أنصار الشر تتلاحق الأحداث في الأكشن أسرارنا ألغاز معاني حياتنا نحن الثواني ندافع عن الأبرياء بسيف الحق في حكم أكشن كوكب الإثارة والغموض. اتخذ هزيم الرعد قراره بالقضاء على جادر الذي استولى على جوجو، ولكن روجينا صرحت بأنها ستبقى في جوجو وتدافع عنها ضد هزيم الرعد. كان قرارها صدمة كبيرة له وأوقعته في حيرة وتردد، لكن الأمر لا بد أن يحسم. أحرق جادر قلعة مدينة بوت عاصمة جوجو وبنى قلعة جديدة في مدينة سايو عاصمة الإمبراطورية السابقة، ثم انتقل إليها وأعلن نفسه إمبراطورا للمجرة. اليوم أعلن نفسي أمامكم إمبراطورا للمجرة. سوف أقضي على الأعداء جميعا وأوحد الكواكب تحت راية الإمبراطورية المجيدة. والآن فليحتفل الجميع. وأخيرا أصبح هذا الرجل الدموي إمبراطورا. سأمد سلطاني بالقوة إلى جميع الأماكن، ولن يجرؤ أحد أبدا على معارضتي أو الوقوف في وجه طموحي. لا أحد، إنني الأقوى. جادر نصب نفسه إمبراطورا؟ وصلني هذا الخبر قبل قليل للأسف. شاهين، قلت لي في الماضي إن علي أن أنتظر الوقت المناسب حتى أوحد المجرة. هل ترى أن هذا الوقت قد حان؟ نعم، لقد حان وقتك يا هزيم الرعد. سأفعلها يا شاهين، سأعلن الحرب. إذا دعنا نعقد مجلسا عسكريا بسرعة. سيد سانغرا كوساي، هل حدث مكروه؟ نحن نعقد اجتماعا للمجلس العسكري. نظف المكان جيدا. حاضر. سيد لينغ سوغا، ما الذي تفعله الآن؟ هنالك اجتماع للمجلس العسكري وأنت مدعو لحضوره. من قال هذا؟ السيد شاهين. هيا أسرع. أرجو المعذرة. لا أفهم فيما يفكر شاهين، إنه رجل غريب. أيها الرجال، لقد حان الوقت كي نهاجم الإمبراطور المزيف جادر ونقضي عليه. حاضر. إنها الخطوة الأولى لتوحيد المجرة. نحن متشوقون إلى ذلك. أصبح الأمر مثيرا. سوف نقضي على الأعداء. سنبدأ التحرك بعد 5 أيام ونخوض المعركة بالقوة كلها، أي ب10 أسراب مقاتلة. كوبو في المقدمة. حاضر يا سيدي، وشكرا على ثقتك بي. ابذل جهدك. أعدك أن أقوم بأفضل عمل في حياتي يا أبي. أنا ورماح سنقود 5 أسراب هي القوة الرئيسية. مستعد. شاهين ستكون معنا. حاضر. سانغرا كوساي،
أنت ستحمي ناكيرو وتدافع عنها مع 6000 جندي. ولكن هذا ظلم، أريد الاشتراك في القتال. الآنسة سيموني والآنسة ريلا هنا، وعائلات المقاتلين أيضا. إنها مهمة أصعب من القتال. حاضر، سأنفذ هذه المهمة. أين أنت يا لينغ سو؟ تعال. أنا هنا يا سيدي. الخطة الحربية التي وضعتها لتوحيد المجرة رائعة جدا. لقد رأيتها ونالت إعجابي أيضا. شكرا سيدي. سوف تكون معنا في سفينة القيادة. في الصاعقة؟ نعم، فأنت نائب للمخطط الحربي شاهين، وهو الذي اقترحك. السيد شاهين هو من اقترحني؟ وأنا أؤيده. إياك والخوف عند القتال. سيدي القائد، سأكون عند حسن ظنك. سنخترق قوات العدو ونشن هجوما شاملا وسريعا. يجب أن تكون الحرب قصيرة وسريعة. لن ننتصر إن لم نقضي على جادر خلال 60 يوما فقط. خلال 60 يوما؟ لكن هذا الأمر سيكون صعبا جدا. يجب علينا أن ننجح في ذلك يا صخر. أجل، ستكون نهاية جادر على يدي أنا. إنها المعركة أخيرا. صحيح، ستكون هذه هي المعركة الأكبر والأهم في حياتك. هزيم، أنا قلق كثيرا عليك. عندما تقاتل روجينا لا تضعف، قاتلها كما يليق بك، لا تتردد أبدا. تحقيق الأحلام ليس سهلا. ستواجه الكثير من المصاعب والآلام، فالطريق إلى المجد لن يكون مفروشا بالزهور. أجل، وقد أكون الجبل الذي يقف في وجهك، والسيف الذي يقضي على حلمك. إنني أحتفظ لك باحترام شديد. هزيم، وداعا أيها البطل، وأتمنى لك التوفيق. سيدتي مهلا، انتظري. خلال الأيام الخمسة التي تسبق التحرك، كان على قوات هزيم الرعد أن ترفع الجاهزية استعدادا للمعركة. كل شيء يجري بسرعة، وقد خيم جو متوتر فوق ناكيرو الهادئة. ماذا؟ ستجري معركة؟ أخشى أن ينتصر جادر على هزيم ويهاجم ناكيرو. لا يا أنسة، علينا أن نثق بهزيم، لا داعي للخوف. وسانغرا كوساي سيحمي ناكيرو. أرجو لك التوفيق يا سانغرا كوساي. لما لا يحمينا هزيم؟ أنا لا أثق بغيره. هزيم سيكون في قلب المعركة ويقود قواته، ليس لديه وقت ليأتي ويحمينا، كما أن سانغرا كوساي قائد شجاع. قواتنا تستعد للمعركة. كيف الروح المعنوية للجنود؟ في أفضل حالاتها. سيغيبون عن ناكيرو فترة طويلة، لذا أريدهم أن يودعوها بفرح. قدم لهم طعاما شهيا وليقيموا الاحتفالات. شاهين، ما أخبار تحركات تاي ورين؟ كل منهما يقف في وجه الآخر. هذا صحيح، الخلاف بينهما أصبح حادا جدا. كل واحد يراقب الآخر ويتربص به، لذا لا يمكن لأحدهما أن يتحرك بسهولة. صحيح. لنفرض أن أحد الأطراف تحرك، عندها يكون أمامه 3 خيارات، إما أن يهاجم جادر، وإما أن يهاجم قواتنا المتقدمة، أو يهاجم ناكيرو. لا تخف. هذا إذا استطاع الإفلات من خصمه الذي يراقبه. الخيارات كلها محسوبة.
لكن يجب أن نبقى متيقظين وأن ننجز مهمتنا بنجاح في أسرع ما يمكن. روجو حاكم كوكب رين الذي التقى هزيم الرعد وقاتله ذات مرة قام بضم شعوب المنطقة الجنوبية الأخرى، وحصل على قوة حربية تعادل قوة موسامي حاكمة تاي. سيدي الحاكم، جاءتني الآن معلومات من ناكيرو تفيد أن هزيم الرعد قرر التحرك أخيرا. لابد أنه ينوي أن يغزو جوجو. نعم، وسيكون هدفه الأول القضاء على الإمبراطور جادر. لن تكون هذه بالمهمة السهلة. لن يكتفي بالقضاء على جادر، إنه يخطط لغزو المجرة. غزو المجرة هو حلمي أنا يا كوسيشيو، لن يسبقني إليه. أعرف هذا يا سيدي، وتفكيري لحله مسخر لتحقيق هذا الحلم الرائع. صدقني، لن يسبقك أحد إلى غزو المجرة. وماذا تقترح أن نفعل الآن؟ سنستفيد من حالة الفوضى التي تنشأ من غزو هزيم الرعد لجوجو. فهمت، تريدنا أن نستولي على جوجو مستغلين انشغال الفريقين. أجل يا سيدي، ولكن علينا أن نختار اللحظة المناسبة للدخول في هذه الحرب. هذا جيد، لكن يجب ألا ننسى موسامي. صحيح، لذا سنجعل الشعوب الجنوبية الأخرى توقف هجوم موسامي علينا. الشعوب الجنوبية؟ إنهم أقوياء جدا في الحرب، ونحن لا نريد منهم سوى أن يوقفوا هجوم موسامي المحتمل. خطة جيدة، نفذ. حاضر. شكرا على ثقتك يا سيدي، وسنستعد بأسرع ما يمكن. وصل نبأ تحرك هزيم الرعد للهجوم على جوجو إلى موسامي حاكمة كوكب تاي. الكل في المجرة يرقب الأحداث بقلق واهتمام. يبدو أن المعارك بدأت. هيرو، كم تبلغ قوات الشعوب الجنوبية حول الحدود؟ نحو 600 سفينة حربية يا سيدتي، وكلها من المدمرات الضخمة. لقد فهمت. روجو يريد أن يبعدني ليصبح قائدا. إنه يريد أن يحول دون أن نشترك في الحرب حتى يتاح له غزو جوجو. لن يستطيع فعل هذا. هزيم الرعد هو الذي سيغزو جوجو، ولن يسمح لروجو أن يسرق منه النصر، كما أن المستشار الحربي لهزيم الرعد ذكي ولن يفوته حساب احتمال تحرك روجو. إن قوة هزيم الرعد الحربية أصبحت كبيرة جدا بعد أن انضم إليها القرصان كوين وابنه كاوبو وجنودهما. شاهين يعلم أنه إذا تحرك أحدنا، أنا أو روجو، فالآخر سيوقفه. لابد أنه قد بنى خطته على هذا الأساس. إذن سأنتظر حتى أرى تحرك قوات روجو ثم سأضع خطتي. حسنا، موافقة. شكرا. بات من الواضح أن جادر سيقتل حتما في هذه المعركة. ما الذي يجعلك واثقة كل هذه الثقة يا هيرو؟ لأن هزيم الرعد عندما يشن هجوما على جوجو ستنشق القائدة روجينا عن جادر. روجينا لن تفعل. ولكن روجينا هي من ساند هزيم الرعد ووقف إلى جانبه. إنها مثل أمه، فهل ستقاتله؟ نعم، ستقاتله يا هيرو. لا أصدق هذا. يقولون إن النمر يدفع بابنه إلى الوادي لأنه يحبه ويريده أن يصبح قويا. هل تفكر هكذا؟ لا يمكن أن تفكر بأقل من هذا المستوى. إنها روجينا الرائعة، وقد تمنيت كثيرا أن أكسبها إلى جانبي. كم تبلغ قوات هزيم الرعد؟ بعد أن انضم إليه القراصنة أصبحت قوته 10 أساطيل. 10 فقط؟ هل يريد أن يقاتلني بهذه القوة؟ هي له من غبي. ولكن يا أخي، أقصد أيها الإمبراطور، أرجو أن لا تستخف بهزيم. جايان، أنت تبالغ في تقدير قوة هذا الولد. لا، ولكن لا أريدك أن تستخف به. سنقضي عليه بضربة واحدة. ما رأيك في هذا أيتها القائدة روجينا؟ أيها القائد جايان، عفوا أقصد الوزير جايان، أنت تخاف من هزيم كثيرا، ربما لأنك لم تنجح في قتله. أخشى أن يؤثر خوف الوزير جايان على الروح المعنوية لجنودنا. إذا ما رأيك أن تتولي أنت قتاله؟ كان تابعك ذات يوم، لذلك من الأولى أن تؤدبيه أنت. يجب أن لا تترددي أبدا. اقضي عليه. إنني مستعدة، سأنفذ هذه المهمة. إنها لك إذن. لا يهمني من يفعل ذلك. اسمعوني،
اقضوا عليه بسرعة. هيا! هزيم، لم أتوقع مجيئك إلى هنا يا سيموني. اسمعني يا هزيم، هنالك أمر سأخبرك به. أي أمر؟ أرجوك كن حذرا. ولكنك يا سيموني. أنا كنت أكرهك لأنك قتلت والدي، ولكنني لا أستطيع أن أقتلك، حتى لا يمكنني أن أكرهك. نعم يا هزيم، أبي لا يحب الانتقام، وكان يحلم أن يرى المجرة موحدة، وقد طلب إلي أن أحقق له هذا الحلم. سيموني، للأسف أنا لا أستطيع أن أحقق هذا الحلم، وليس أمامي إلا أن أعتمد على شخص يستطيع أن يفعل ذلك، وأنا سأساعده حتى لو كان قاتل أبي. سيموني، أتثقين بي؟ أجل، أنقذ المجرة يا هزيم، فأنت أملنا. سأحاول. سوف تنجح، أنا واثقة. نعم، سأفعل ذلك يا سيموني. سأبذل جهدي كي أحقق حلم أبيك. جميع الناس في المجرة يتوقون إلى الهدوء والأمان، أرجوك حقق هذه الأمنية لهم. أيتها الآنسة سيموني، سيدي الحاكم هزيم، الجميع في انتظارك. إذن هيا بنا. نحن في انتظارك. يبدو الطعام شهيا. إذن هيا نبدأ بالتهامه. اصمت أيها الجشع. نحن حقا في حاجة إلى احتفال قبل البدء بالمعركة. هزيم، اذهب إلى المعركة ولا تقلق على ناكيرو، فنحن جميعا سنقوم بالدفاع عنها. جميعا؟ نعم، فأنا وسيموني قد أوقفنا إطلاق النار فيما بيننا. هذا أمر غريب جدا. أنت ستخوض حربا حقيقية، لذا قررنا أن نساندك، صحيح؟ بلى. شكرا جزيلا لكما، أنا سعيد جدا بهذا التحالف الرائع. الآن يمكنني أن أذهب للقضاء على جادر من دون أي قلق. هيا قبل أن أقضي عليها. سأقضي عليك. كان الاحتفال هادئا، وكان كل واحد مستغرقا في أفكاره الخاصة، فالجميع كانوا يدركون خطورة المعركة القادمة. سيموني أودعت هزيم الرعد حلمها وحلم أبيها، وطوت صفحة الانتقام من فكرها. لقد كان موقفها رائعا، فقد اختارت أمن الناس واطمئنانهم على الحقد والانتقام والقتل. وعلى الرغم من ألمها وحزنها الشديدين، كانت فرحتها بتحقيق الحلم كبيرة. هزيم الرعد فهم شعور سيموني واحترم موقفها جدا، وهذا ما أعطاه دفعا إضافيا للمضي نحو الأمان. بنظرة عامة إلى المجرة نجد أن الجميع في حالة استنفار وترقب، وكلهم يشعرون بقلق شديد من اقتراب المعركة. حرك هزيم الرعد أسطول ناكيرو، وبدأ أخيرا هجومه الكبير معتمدا على رجاله الشجعان. إن أكبر معركة في المجرة على وشك أن تبدأ قريبا. ترى من سيقف في وجه هزيم الرعد؟ روجو أم موسامي أم القائدة روجينا؟
انطلق. نعمل فيه بضمير ساهر نقاتل أمصار الشر تتلاحق الأحداث في الأكشن أسرارنا ألغاز معاني غايتنا نحن التوالي ندافع عن الأبرياء بصوت الحق في كوكب الأكشن. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيفرت. هزيم الرعد بعد قليل على أكشن. كوكب التحدي والمخاطر نعمل فيه بضمير ساهر نقاتل أمصار الشر تتلاحق الأحداث في الأكشن أسرارنا ألغاز معاني حياتنا نحن التوالي ندافع عن الأبرياء بصوت الحق في كوكب أكشن، كوكب الإثارة والغموض. اتخذ هزيم الرعد قراره بالقضاء على جادر الذي استولى على جوجو، ولكن روجينا صرحت بأنها ستبقى في جوجو وتدافع عنها ضد هزيم الرعد. كان قرارها صدمة كبيرة له وأوقعته في حيرة وتردد، لكن الأمر لا بد أن يحسم. أحرق جادر قلعة مدينة بوت عاصمة جوجو وبنى قلعة جديدة في مدينة سايو عاصمة الإمبراطورية السابقة، ثم انتقل إليها وأعلن نفسه إمبراطورا للمجرة. اليوم أعلن نفسي أمامكم إمبراطورا للمجرة. سوف أقضي على الأعداء جميعا وأوحد الكواكب تحت راية الإمبراطورية المجيدة. والآن فليحتفل الجميع. وأخيرا أصبح هذا الرجل الدموي إمبراطورا. سأمد سلطاني بالقوة إلى جميع الأماكن، ولن يجرؤ أحد أبدا على معارضتي أو الوقوف في وجه طموحي. لا أحد، إنني الأقوى. جادر نصب نفسه إمبراطورا؟ وصلني هذا الخبر قبل قليل للأسف. شاهين، قلت لي في الماضي إن علي أن أنتظر الوقت المناسب حتى أوحد المجرة. هل ترى أن هذا الوقت قد حان؟ نعم، لقد حان وقتك يا هزيم الرعد. سأفعلها يا شاهين، سأعلن الحرب. إذا دعنا نعقد مجلسا عسكريا بسرعة. سيد سانجرا كوساي، هل حدث مكروه؟ نحن نعقد اجتماعا للمجلس العسكري. نظف المكان جيدا. حاضر. سيد لينغ سوغا، ما الذي تفعله الآن؟ هنالك اجتماع للمجلس العسكري وأنت مدعو لحضوره. من قال هذا؟ السيد شاهين. هيا أسرع. أرجو المعذرة.
لا أفهم فيما يفكر شاهين، إنه رجل غريب. أيها الرجال، لقد حان الوقت كي نهاجم الإمبراطور المزيف جادر ونقضي عليه. حاضر. إنها الخطوة الأولى لتوحيد المجرة. نحن متشوقون إلى ذلك. أصبح الأمر مثيرا. سوف نقضي على الأعداء. سنبدأ التحرك بعد 5 أيام ونخوض المعركة بالقوة كلها، أي ب10 أسراب مقاتلة. كاوبو في المقدمة. حاضر يا سيدي، وشكرا على ثقتك بي. ابذل جهدك. أعدك أن أقوم بأفضل عمل في حياتي يا أبي. أنا ورماح سنقود 5 أسراب هي القوة الرئيسية. مستعد. شاهين ستكون معنا. حاضر. سانغراكوساي، أنت ستحمي ناكيرو وتدافع عنها مع 6000 جندي. ولكن هذا ظلم، أريد الاشتراك في القتال. الآنسة سيموني والآنسة ريلا هنا، وعائلات المقاتلين أيضا. إنها مهمة أصعب من القتال. حاضر، سأنفذ هذه المهمة. أين أنت يا لينكسو؟ تعال. أنا هنا يا سيدي. الخطة الحربية التي وضعتها لتوحيد المجرة رائعة جدا. لقد رأيتها ونالت إعجابي أيضا. شكرا سيدي. سوف تكون معنا في سفينة القيادة. في الصاعقة؟ نعم، فأنت نائب للمخطط الحربي شاهين، وهو الذي اقترحك. السيد شاهين هو من اقترحني؟ وأنا أؤيده. إياك والخوف عند القتال. سيدي القائد، سأكون عند حسن ظنك. سنخترق قوات العدو ونشن هجوما شاملا وسريعا. يجب أن تكون الحرب قصيرة وسريعة. لن ننتصر إن لم نقضي على جادر خلال 60 يوما فقط. خلال 60 يوما؟ لكن هذا الأمر سيكون صعبا جدا. يجب علينا أن ننجح في ذلك يا صخر. أجل، ستكون نهاية جادر على يدي أنا. إنها المعركة أخيرا. صحيح، ستكون هذه هي المعركة الأكبر والأهم في حياتك. هزيم، أنا قلق كثيرا عليك. عندما تقاتل روجينا لا تضعف، قاتلها كما يليق بك، لا تتردد أبدا. تحقيق الأحلام ليس سهلا. ستواجه الكثير من المصاعب والآلام، فالطريق إلى المجد لن يكون مفروشا بالزهور. أجل، وقد أكون الجبل الذي يقف في وجهك، والسيف الذي يقضي على حلمك. إنني أحتفظ لك باحترام شديد. هزيم، وداعا أيها البطل، وأتمنى لك التوفيق. سيدتي مهلا، انتظري. خلال الأيام ال5 التي تسبق التحرك، كان على قوات هزيم الرعد أن ترفع الجاهزية استعدادا للمعركة. كل شيء يجري بسرعة، وقد خيم جو متوتر فوق ناكيرو الهادئة. ماذا؟ ستجري معركة؟ أخشى أن ينتصر جادر على هزيم ويهاجم ناكيرو. لا يا أنسة، علينا أن نثق بهزيم، لا داعي للخوف. وسانغراكوساي سيحمي ناكيرو. أرجو لك التوفيق يا سانغراكوساي. لما لا يحمينا هزيم؟ أنا لا أثق بغيره. هزيم سيكون في قلب المعركة ويقود قواته، ليس لديه وقت ليأتي ويحمينا، كما أن سانغراكوساي قائد شجاع.
قواتنا تستعد للمعركة. كيف الروح المعنوية للجنود؟ في أفضل حالاتها. سيغيبون عن ناكيرو فترة طويلة، لذا أريدهم أن يودعوها بفرح. قدم لهم طعاما شهيا وليقيموا الاحتفالات. شاهين، ما أخبار تحركات تاي ورين؟ كل منهما يقف في وجه الآخر. هذا صحيح، الخلاف بينهما أصبح حادا جدا. كل واحد يراقب الآخر ويتربص به، لذا لا يمكن لأحدهما أن يتحرك بسهولة. صحيح. لنفرض أن أحد الأطراف يتحرك، عندها يكون أمامه 3 خيارات: إما أن يهاجم جادر، وإما أن يهاجم قواتنا المتقدمة، أو يهاجم ناكيرو. لا تخف. هذا إذا استطاع الإفلات من خصمه الذي يراقبه. الخيارات كلها محسوبة، لكن يجب أن نبقى متيقظين وأن ننجز مهمتنا بنجاح في أسرع ما يمكن. روجو حاكم كوكب رين الذي التقى هزيم الرعد وقاتله ذات مرة، قام بضم شعوب المنطقة الجنوبية الأخرى، وحصل على قوة تبلغ قوات هزيم الرعد. بعد أن انضم إليه القراصنة أصبحت قوته 10 أساطيل. 10 فقط؟ هل يريد أن يقاتلني بهذه القوة؟ هي له من غبي. ولكن يا أخي، أقصد أيها الإمبراطور، أرجو أن لا تستخف بهزيم. جايان، أنت تبالغ في تقدير قوة هذا الولد. لا، ولكن لا أريدك أن تستخف به. سنقضي عليه بضربة واحدة. ما رأيك في هذا أيتها القائدة روجينا؟ أيها القائد جايان، عفوا أقصد الوزير جايان، أنت تخاف من هزيم كثيرا، ربما لأنك لم تنجح في قتله. أخشى أن يؤثر خوف الوزير جايان على الروح المعنوية لجنودنا. إذا ما رأيك أن تتولي أنت قتاله؟ كان تابعك ذات يوم، لذلك من الأولى أن تؤدبيه أنت. يجب أن لا تترددي أبدا. اقضي عليه. إنني مستعدة، سأنفذ هذه المهمة. إنها لك إذن. لا يهمني من يفعل ذلك. اسمعوني، اقضوا عليه بسرعة. هيا! هزيم، لم أتوقع مجيئك إلى هنا يا سيموني. اسمعني يا هزيم، هنالك أمر سأخبرك به. أي أمر؟ أرجوك كن حذرا. ولكنك يا سيموني، أنا كنت أكرهك لأنك قتلت والدي، ولكنني لا أستطيع أن أقتلك، حتى لا يمكنني أن أكرهك. نعم يا هزيم، أبي لا يحب الانتقام، وكان يحلم أن يرى المجرة موحدة، وقد طلب إلي أن أحقق له هذا الحلم. سيموني، للأسف أنا لا أستطيع أن أحقق هذا الحلم، وليس أمامي إلا أن أعتمد على شخص يستطيع أن يفعل ذلك، وأنا سأساعده حتى لو كان قاتل أبي. سيموني، أتثقين بي؟ أجل، أنقذ المجرة يا هزيم، فأنت أملنا. سأحاول. سوف تنجح، أنا واثقة. نعم، سأفعل ذلك يا سيموني. سأبذل جهدي كي أحقق حلم أبيك. جميع الناس في المجرة يتوقون إلى الهدوء والأمان، أرجوك حقق هذه الأمنية لهم. أيتها الآنسة سيموني، سيدي الحاكم هزيم، الجميع في انتظارك. إذن هيا بنا. حربية تعادل قوة موسامي حاكمة تاي. سيدي الحاكم، جاءتني الآن معلومات من ناكيرو تفيد أن هزيم الرعد قرر التحرك أخيرا. لابد أنه ينوي أن يغزو جوجو. نعم، وسيكون هدفه الأول القضاء على الإمبراطور جادر. لن تكون هذه بالمهمة السهلة.
لن يكتفي بالقضاء على جادر، إنه يخطط لغزو المجرة. غزو المجرة هو حلمي أنا يا كوسيشيو، لن يسبقني إليه. أعرف هذا يا سيدي، وتفكيري لحله مسخر لتحقيق هذا الحلم الرائع. صدقني لن يسبقك أحد إلى غزو المجرة. وماذا تقترح أن نفعل الآن؟ سنستفيد من حالة الفوضى التي تنشأ من غزو هزيم الرعد لجوجو. فهمت، تريدنا أن نستولي على جوجو مستغلين انشغال الفريقين. أجل يا سيدي، ولكن علينا أن نختار اللحظة المناسبة للدخول في هذه الحرب. هذا جيد، لكن يجب ألا ننسى مسامي. صحيح، لذا سنجعل الشعوب الجنوبية الأخرى توقف هجوم مسامي علينا. الشعوب الجنوبية؟ إنهم أقوياء جدا في الحرب، ونحن لا نريد منهم سوى أن يوقفوا هجوم مسامي المحتمل. خطة جيدة، نفذ. حاضر. شكرا على ثقتك يا سيدي، وسنستعد بأسرع ما يمكن. وصل نبأ تحرك هزيم الرعد للهجوم على جوجو إلى مسامي حاكمة كوكب تاي. الكل في المجرة يرقب الأحداث بقلق واهتمام. يبدو أن المعارك بدأت. هيرو، كم تبلغ قوات الشعوب الجنوبية حول الحدود؟ نحو 600 سفينة حربية يا سيدتي، وكلها من المدمرات الضخمة. لقد فهمت. روجو يريد أن يبعدني ليصبح قائدا. إنه يريد أن يحول دون أن نشترك في الحرب حتى يتاح له غزو جوجو. لن يستطيع فعل هذا. هزيم الرعد هو الذي سيغزو جوجو، ولن يسمح لروجو أن يسرق منه النصر، كما أن المستشار الحربي لهزيم الرعد ذكي، ولن يفوته حساب احتمال تحرك روجو. إن قوة هزيم الرعد الحربية أصبحت كبيرة جدا بعد أن انضم إليها القرصان كوين وابنه كاوبو وجنودهما. شاهين يعلم أنه إذا تحرك أحدنا، أنا أو روجو، فالآخر سيوقفه. لابد أنه قد بنى خطته على هذا الأساس. إذن سأنتظر حتى أرى تحرك قوات روجو ثم سأضع خطتي. حسنا، موافقة. شكرا. بات من الواضح أن جادر سيقتل حتما في هذه المعركة. ما الذي يجعلك واثقة كل هذه الثقة يا هيرو؟ لأن هزيم الرعد عندما يشن هجوما على جوجو ستنشق القائدة روجينا عن جادر. روجينا لن تفعل. ولكن روجينا هي من ساند هزيم الرعد ووقف إلى جانبه. إنها مثل أمه، فهل ستقاتله؟ نعم ستقاتله يا هيرو. لا أصدق هذا. يقولون إن النمر يدفع بابنه إلى الوادي لأنه يحبه ويريده أن يصبح قويا. هل تفكر هكذا؟ لا يمكن أن تفكر بأقل من هذا المستوى. إنها روجينا الرائعة، وقد تمنيت كثيرا أن أكسبها إلى جانبي.